انت بتاكل اندومي يا ابني؟ ده العالم كله بيتناول 102 مليار وجبة نودلز سريعة التحضير في السنة. في 2013 أجرت مجموعة من الأطباء الأمريكانيين المحللين تجربة لمعرفة كيف تعمل عمليتنا الهضمية عندما نتناول المعكرونة بمساعدة كاميرا صغيرة الحجم. تمكن الأطباء من رؤية عمليات المعكرونة على شاشة الكمبيوتر. لاحظوا أن المعدة استغرقت ما يقارب من ساعتين لهضم سلسلات المعكرونة وتفكيكها تماما بدل من المعكرونة الطازجة. ووضح الخبراء أن الطبيعة المجهزة لهذه المعكرونة عادة ما تجعلها صعبة الهضم. بلا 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 بلا. مش المهم اللي هي بتتهضم في الاخر تقعد بقى ساعتين 3 4 10، مش المهم اللي هي بتتهضم في الاخر وخلاص. بعدين يا ابني الصين بتاكل 44 مليار حصة في السنة، والهند المركز الرابع على العالم بتاكل 5 مليار حصة في السنة. هتيجي علينا احنا؟ ده احنا غلابة بالنسبة لهم. كانت صحيفة واشنطن بوست قد ذكرت دراسة كوريا جنوبية وفقا للدراسة، على الرغم من ان المعكرونة سريعة التحضير اجريت حول اثار المعكرونة الفورية على صحة الانسان، تعد طعاما لذيذا وشهيا، الى انها قد يكون هناك خطر متزايد من الاصابة بملتزمات التمثيل الغذائي نظرا لارتفاع نسبة الصوديومات والدهون المشبعة خير الصحية وتحمل نسبة السكر في الدم. قال هيون شين مرشح الدكتوراه في مدرسة هارفارد للصحة العامة ومؤلف مشارك للدراسة. خلصت الدراسة إلى الأفراد في تناول المعكرونة الفورية لا يمكن أن يؤدي فقط إلى السمانة، ولكن أيضا إلى أمراض التمثيل الغذائي مثل مرض السكر وارتفاع ضغط الدم ومشاكل في القلب مما يلي إلى ذلك.